Awesome how she move her body. She do the sangria wine, sangria wine. Move it side to side, front and behind. Sangria wine, sangria wine, sangria wine. Do the sangria wine. ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم sur ma chaîne. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo كنت وعدتكم بها المرة اللي فاتت، اللي هي vidéo haul mes achats. وعدتكم، قلت لكم كي نلم كاع les achats تاعي نوريهم لكم في une vidéo كيما موالف ندير لكم. Donc la vidéo haul, ça sera mes achats اللي درتهم في le mois شوية la fin تاع ماي و juin. Donc راح نوريكم واش شريت، امور بسيطة عندي هاك وهاك، côté cosmétique bien sûr، شوية برك تاع make-up. Donc الا بغيتي تشوفي شريت بقاي معنا فيديو، ولا كنتي جديدة مرحبا بك، وما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس اسفل الفيديو هكا باش يوصلك الجديد، ونخليكم les réseaux sociaux هكا باش تبعوني en barre d'informations وتكونوا معايا à jour. Donc خليكم على suite تاع la vidéo. Donc اول منتج راح نبدا به اللي ديته هو هاد les comprimés ولا les compléments alimentaires ولا المكملات الغذائية تاع Perfectil. هادو سمعت عليهم بزاف، هادو c'est pour les peaux, pour les cheveux et pour les ongles. Donc هادو فيهم بزاف فيتامينات، وباش نقعدو نقرا لكم la notice اللي تدي الوقت. Donc ان شاء الله غادي عفوا، ان شاء الله راح نبروغرامي لكم une vidéo نحكي ليه بال détail c'est quoi Perfectil، كيفاش نشربوه، علاش نشربوه. انا شريته pour la chute, pardon، تاع les cheveux. Donc بديت هو فيه زوج، بديت déjà وحده وهاي الزوجة يجو كيما هكا من الداخل. ان شاء الله ندير لكم une vidéo نقول لكم الفوائد تاعه، كيفاش تشربوه، و bien sûr نحكي على تجربتي عليه. Donc عطوني juste شوية تاع وقت هكا باش نتيستيه. يجي كيما هكا، ها هو l'emballage تاعه. قلت لكم سمعت عليه بزاف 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 بزاف، حكاو عليه، سمعت عليه في اليوتيوب تاني، شته تاني في publicité. Donc j'ai décidé باش نسيو. هو شوية غالي mais اذا كان l'effet تاعه مليح معليش، l'essentiel يحل لي هذا المشكل تاع la chute. Donc les prix تاع les produits كاع راني نخليهم لكم en barre d'informations هكا باش ما تجيش la vidéo طويلة. Donc اول منتج هو كان les comprimés هادي ولا les compléments alimentaires تاع Perfectil. قلت لكم ان شاء الله نتيستيهم وندير لكم toute une vidéo باش نفهمكم شنو ولا Perfectil، شنو فيه comme des vitamines وكيفاش نستعمله، واكيد تجربتي لهاد les compléments alimentaires. من بعد كنت خديت هذا le bain de bouche تاع Listerine soin blancheur. En fait هذا تيستيته نص هاد les produits كاع حليتهم تيستيتهم، لا غالب ما قدرتش نصبر. Donc déjà تاني خطره فاتت كنت قلت لكم باللي كاين نصهم اللي حليتهم وبديت نتيستيهم. Donc هذا ليستيرين تيستيته je pense راني في la troisième fois هكا ندير منه ولا ça va بزاف مليح. Mais est-ce que يعاون في ال blanchiment dentaire ولا يعني c'est-à-dire في تبييض الاسنان، est-ce que يعاون ولا لا، مازال ما شفتش. Mais في les vidéos السابقة ان شاء الله ولا اللاحقين plutôt راح نحكي عليه، نقول لكم رايي فيه بكل صراحة. من بعد ديت هاد le soin lavant doux ولا c'est une lotion intime من عند la marque Saforelle. En fait هادوك وقع لي problème انايا، donc كنت نغسل ب Nivea Intimo، حبسته وراني ندير هادي، وان شاء الله غادي نشري. Déjà كانت عندي هاد la gamme، la lotion عندي intime بها ب la crème apaisante تاعها intime. Donc هاد الخطرة شريت le soin lavant، المرة الجاية ان شاء الله راح نشري la crème apaisante تاعها. La crème apaisante تاعها بزاف بزاف شابه، تستيتهم هادي déjà وعاودت وليت لهم. Donc شريت هذا من bien sûr تلقوه عند pharmacie. ان شاء الله راح نحكي عليه كي نشري la crème apaisante، ان شاء الله نحكي لكم عليه كيفاش تستعملوا et cetera، parce que واحد المرة سقساوني عليه وكانوا يقولوا زعما واحد الهضرة دور بين قوسين باللي ماشي مليح. Voilà, donc l'essentiel انا من بعد ان شاء الله نحكي لكم عليه ونعطيكم رايي فيه. Ensuite ديت هاد ال déodorant تاع La Miss. ما كاش vidéo haul ما صرحتكمش بهاد ال déodorant تاع La Miss، بزاف شابه بزاف بزاف شابه. الخطرة اللي فاتت شريت ال rose وكملتها، ان شاء الله نوريها لكم في. في mes produits finis. وبقات لي هاد تاع la vanille، انا نبغي الصفرة تاع la vanille، même ال rose شابه بصح الصفرة هي شابه. En plus دير رخيصه، 15,000 برك. اقسم بالله الا خير من déodorant تاع 30,000 و 40,000. انا عجبتني، جربوها وعلى بالي بلي غتعجبكم وما تندموش. Ensuite ديت هاد l'eau micellaire Pureté تاع la marque Corine de Farme. هاد la marque ماشي جديدة عليا، déjà تيستيت منها les lingettes démaquillantes وتيستيت منها le savon تاعهم و la crème de main تاعهم. بزاف بزاف شابه هاد la marque. انا ديت هنايا pour les peaux sensibles، تلاقيت pour les peaux normales و pour les peaux grasses، je pense ما تلاقيتش تاع les peaux sèches، ديت تاع les peaux sensibles. انا généralement في les eaux micellaires نبغي le grand format، هذا le flacon هكا كبير تاع 500 مليلتر. Evoluderm اللي كنت شريتها الخطرة اللي فاتت pour les peaux sensibles et sèches مازال ما تكمل لي، راها في 8 شهور ولا 9 شهور مازال ما تكمليش، ما بغاتش تكمل، ما بغاتش، donc باقي فيها غير هكا شويه. على بها شريت هذه تاع Corine de Farme، بغيت نتستي d'autres marques. راكم عارفين بلي انا le genre قلت لكم اللي نبغي نبدل، ما نبغيش نحصل في ماركة واحده، هكا باش نتستي ونشوف ونعطيكم رايي فيهم، parce que هذه هي مهمتي في القناه، donc نتستي ونقول لكم. Donc هذه ان شاء الله حنتستيها ونقول لكم est-ce que مليحة ماشي مليحه، est-ce que démaquille مليح ولا ما ديماكياش مليح. Ensuite, j'ai pris هاد la série تاع les rasoirs تاع la marque Simply Venus من عند Gillette. هادي en fait راني قاعدة فيها غير هي، tellement عجبتني بزاف. فيها ثلاث شفرات، en plus هاد la tête تتحرك تروحك وهاك، بزاف سهلة في الخدمه، en plus ما تجرح ما والو، هايلة. Déjà كاتبينها تقليص التعرض للقطع والجروح. انا عجبتني صراحه، ولا بغيتي تحوسي على des rasoirs يعني de haute qualité ننصحك بهادو Gillette Simply Venus، ال rose ولا ال bleu. Jaune ما تشروهمش parce que فيهم je pense غير اثنين، زوج شفرات. كاين les séries تجي فيها ثلاثه، كاين تجي فيها اربعه، وكاين un paquet je pense يجي فيه ثمانيه. Donc كل وحده le prix تاعها، و قلت لكم اللي لونها rose ولا اللي لونها bleu هما les meilleurs. Ensuite ديت هاد le shampoing تاع la marque Dove. تاني la marque Dove ماشي جديدة عليا، نموت عليها، كبرنا معاها la marque Dove. انا ملي كنت صغيرة كانوا يغسلوا لي ب Dove pour les bébés bien sûr، pour enfants. Bon هذا en fait انا باش نقول لكم نيشان، انا الاولى كنت نحوس على une gamme، كملت la gamme تاعي تاع Elseve، ومن بعد انا حنعطيكم رايي فيها في une vidéo. Déjà هضرت عليها في ma routine capillaire، mais غادي نعاود نزيد نهضر عليها في mes produits finis باش نعطيكم رايي النهائي في la gamme. كي كملت لي la gamme شريت هذا le Dove shampoing، هذا deux en un shampoing et après-shampoing au beurre de karité. هذا pour les cheveux très secs، il nourrit et assouplit. Donc هذا هايل بزاف شباب، عجبني وريحته ما عندي ما نقول فيها، الكاريتي تقلب لكم الدوش، ريحتها بزاف قوية وشابه. Donc كنت نحوس على une gamme واحدة اخرى باش نبدل. هذا شريته بلا ما كنت نغسل بها واقيلا هنايا ولا. من بعد ديكوفريت une gamme جديدة راها معروفة في السوق، راها غير كيما انتشرت في السوق عندنا. Donc هاد la gamme راح نوريها لكم ان شاء الله مور هذا Dove. مازال ما تستيتهاش، mais راح نهضر لكم عليها اكيد اكيد في une vidéo كيما دارين ندير لكم ma routine capillaire du moment. Donc انا غير باش نفهمكم بلي شريت هذا بلا ما غسلت بيه، موراها شريت هاد la gamme اللي راح نوريها لكم درك. Donc ها هي la gamme اللي قلت لكم عليها، شريتها جديده، راني متحمسة باش نجربها. Bon هاد la gamme c'est la marque Énergie Fruits. هذا اللي شريتها انا c'est pour les cheveux secs، كاين pour les cheveux abîmés ما لقيتهاش، كاين pour les cheveux bouclés، وكاين la gamme pour les cheveux blonds. Pour les cheveux gras ما شفتهاش، mais est-ce que كاين ولا ما كاش ما على باليش. هذا le shampoing وهذا le après-shampoing plus un masque، هذا c'est un deux en un. الميزة اللي في هاد la gamme c'est que فيها zéro sulfate كما كنتو تقرو، zéro silicone، zéro paraben، zéro colorant. مع شعري راه فيه la chute، donc ما نقراش les shampoings هادو فيهم les produits chimiques بزاف. Donc j'ai décidé d'essayer cette marque. فيها 95% من les ingrédients d'origine naturelle. هذا تاعي بخلاصه caramel et huile d'argan bio. الحاجة اللي عجبتني هي هذه bien sûr، zéro sulfate، zéro silicone، zéro paraben و zéro colorant. قلت لكم هذا الشامبوان flacon تاعه يجي كيما هكا فيه 200، صبروا، 250 مليلتر، وهذا le après-shampoing plus un masque 2 en 1 فيه 300 مليلتر. Voilà quand même كمية لاباس بها. C'est vrai que la gamme شوية غاليه، وعجبني packaging تاعها بزاف. Packaging تاعها بزاف شباب. C'est vrai que la gamme شوية غالية les prix تاعها، بصح اذا كانت خرجت على شعري نولي فيها غير هي، ما نبدلهاش، parce que عجبتني l'idée بلي ما فيهاش هذوك les 4 ingrédients اللي généralement يكونوا مكونات اساسية في صناعة الشامبو، mais للاسف يضروا بالشعر. Donc غادي نديسيدي ان شاء الله غادي je décide de essayer cette marque، essayer cette gamme، ونعطيكم راي فيها ان شاء الله في une vidéo تاع ma routine capillaire. Ensuite, j'ai pris هاد l'écran total تاع Avène. هادي en fait copie ماشي original. هادي c'est pour les peaux sensibles sèches، ultra haute protection. ها هي كيفاش تجي. Focus ما بغاش يجي. ها هي كيفاش تجي. تسيتها بزاف، عجبتني malgré que copie، بصح عجبتني بزاف. Donc الا لقيتوها غير شروها، بزاف بزاف هايله. بصحاب les peaux sèches، je conseille. Ensuite، خديت des produits من عند la marque Skineal. En fait راح نحكي لكم قصتهم هادو. Bon، pharmacie بوزيان و magasin The Best Collection Brand اللي جا في ميلينيوم، هادو زوج كانوا دايرين promotion. Bon، اللي تشري un produit، n'importe quel produit من la marque Skineal، يعطوها هاد la lotion éclaircissante offerte. بين قوسين، هاد la lotion دير 170 الف. بين قوسين، je pense que هي الغالية كاع في les produits تاع Skineal. راهم دايرينها ومازالوا دايرينها. Donc البنات اللي intéressées، اللي يسكنوا في وهران و même في les environs تاع وهران ولا في الغرب بصفة عامه، اذا راكم intéressées لهاد l'offre، روحوا قبل ما يكملوا les produits. Donc قلت لكم راح نخليكم les adresses في pharmacie بوزيان و magasin The Best Collection Brand اللي جاي à côté de magasin Engie في ميلينيوم. Voilà. Donc انا الاولى، bon، parce que مشيت deux fois على بها شريت deux fois. الخطرة الاولى كي رحت شريت هاد le masque éclat de teint، هذا مخدوم بالترمس. هذا صحاب les peaux sèches، هذا c'est pour les peaux sèches، déjà كاتبين صحاب البشرة الجافه. يجي كيما هكا مخدوم بالترمس، un masque éclat du teint. عطاوني معاه هاد la lotion éclaircissante offerte، ها هي. وراني نجرب en ce moment في هاد la gamme. ان شاء الله راح ندير لكم une vidéo crash test على هاد la marque. ها هي la lotion كيفاش تجي. وكي عاودت وليت الخطرة الزوجة باش شريت هذيك la gamme énergie fruits عليهم، عاود شريت هاد la crème éclaircissante وعاودوا زادوا عطاوني une lotion واحدة اخرى. تما راه عندي زوج. Donc عاود شريت عليهم هاد la crème éclaircissante، بزاف عجبتني بزاف، راني ندير فيها، بزاف عجبتني. ال flacon هذا دوك نقول لكم شحال فيه، فيه 125 مليلتر. وهذه la crème éclaircissante هي تجي كيما هكا. En fait مزيته بزاف، توالم صحاب la peau sèche. Généralement نص les produits تاعهم يوالمو les peaux sèches. عندهم je pense un savon pour les peaux grasses، وهاد la lotion c'est pour tout type de peau، mais هاد le masque c'est pour les peaux sèches وهاد la crème éclaircissante c'est pour les peaux sèches. En fait هما عندهم، déjà هدرت عليها في mes vidéos، هما عندهم toute une gamme éclaircissante. عندهم la crème éclaircissante، عندهم la lotion éclaircissante، عندهم le savon éclaircissant، عندهم l'huile éclaircissante. هادو في la gamme تاعهم تاع التبييض ولا éclaircissante. عندهم masque d'éclat de teint، عندهم le masque éclaircissant، وعندهم savon واحد اخر pour les peaux grasses، عندهم un savon gommant، وعندهم un gommage. Je pense هادو هما les produits تاعهم، لا ما رانيش غلطه. Donc et je pense عندهم BB crème، عندهم BB crème. Donc هذه هي الحكاية تاع Skineal. البنات اللي راهم intéressées يسكنوا في وهران، نخلي لكم le lien تاع la page Facebook تاعهم، كي the magasin The Best Collection Brand، والاخر تاني نخلي لكم pharmacie بوزيان، هكا باش تروحوا تكونتاكتوهم تسقسوهم est-ce que مازالت l'offre. انا راني غير هاد السيمانة شريتهم، مازالت normalement promotion، مازال ما كملتش. Donc voilà، profitez، profitez، profitez. نجو دروك côté make-up. Côté make-up راه عندي بزاف maquillage، donc j'ai décidé de le consommer. بغيت نكونسومي اللي عندي باش نعاود نشري حاجة جديده. Donc ما شريتش حاجة كبيره. J'ai pris هاد الايلاينر اللي بزاف عجبني، بزاف بزاف عجبني، سموه Mini Star. جاي noir noir noir، ويشد كاع la journée، tellement يشد بزاف كي نجي démaquiller يغبني شويه، ما يبغيش يطير، ندير له حتى ندير له l'eau micellaire. Donc ها هو البنات كيفاش يجي packaging تاعه، سموه Mini Star. هاد الايلاينر بزاف شباب، قلت لكم tellement ما يطيرش، يشد كاع la journée، même كي démaquiller، اللي قد démaquiller. زعما عينيك غاية باش يطير، tellement يشد بزاف كاع la journée. En plus la couleur تاعه noir noir noir. ها هو كيفاش يجي، voilà، donc بزاف شباب، لقيتو هذا غير شروه. Ensuite, j'ai pris le Professional Makeup Blender, le Beauty Blender من la marque Miss. Ensuite, ديت هاد ال Beauty Blender من عند la marque Miss Chic، يجي كيما هكا، ديتها في ال rose، مازال ما استعملتهاش. Bon، راح نعطيكم astuce: قبل ما تستعملوا beauty blender تاعكم هكا باش يولي طري، خلوه ساعتين في الماء ورد، ساعتين مليح، شمخوه مليح بالماء ورد والماء، خلطوا ماء ورد وماء وخلوه ساعتين يتشرب، ومن بعد عصروا وخلوه ينشف، موراها استعملوه عادي. ما تامنوش عقلكم كيولي طري وشباب ويمشي la matière غاية. Ensuite, j'ai pris هاد la palette تاع Mini Star. Mini Star هادي professionnelle، c'est la même marque تاع الايلاينر. هذا en fait c'est une palette correctrice. ها انا شريتها، ما نكذبش عليكم، هادو كاع ما نستعملهم، شريتها على جال هذا ال orange هذا. هذا ال orange يسونتراليزي la couleur تاع les cernes، وتستيته هو كنت تشوفوا راني حافراته، vraiment بزاف عجبني هاد la technique. ان شاء الله راح ندير toute une vidéo comment je cache mes cernes. ان شاء الله راني مبروغراميتها باش نديرها لكم ونوريكم كاع كيفاش ندير وكيفاش نطبق ال correcteur وكيفاش ندير l'anti-cernes et cetera. Ensuite, le dernier produit والاخير اللي شريت هاد ال eyebrows mascara ولا ماسكارا للحواجب، بزاف شابه، عجبتني، من عند la marque Essence اللي نموت عليها، j'adore Essence. هاي la brosse تاعها كيفاش تجي و la teinte اللي ديتها انايا، صبروا نقراها لكم، ما كاتبينش مع كيما اللي تبعوني عرفوني، انا قلت لكم ما نطراسيش حواجبي، ما نديرش un crayon à sourcils، ندير juste mascara à sourcils و ça y est، هذا ما كان، غير نمشطهم و ça y est، مخليتهم naturels، ما نخرف فيهم ما نحوس عليهم. Donc voilà، هذا هو واش شريت. Donc البنات، لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم، عجبكم les produits، les marques و les prix، نخليهم لكم en barre d'informations. نبقى نقول لكم تهلاو في روحكم، تهلاو في صحتكم، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس اسفل الفيديو هكا باش يوصلكم جديد ولا notification كي نحط فيديو جديده، وتابعوني على mes réseaux sociaux اللي نخليهم لكم في صندوق الوصف، ونقول لكم bye bye. So awesome how she move her body. She do the sangria wine.